اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ إن شاء الله يا رب الكل بخير وصحة وسلامة. يلا راح يخلص رمضان، ما بقى بس كم يوم، والله حرامات كلش حلو. خصوصا السنة ما شاء الله ولا حسينا بيه، هو كل سنة ما شاء الله دا يجي يعني ركض عبالك مو شهر. اليوم راح نسوي تمن باقلة، وراح نسوي كبة. طبعا هاي أنا مفرزتها ونسوي حلا بارد. يلا اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. نبدي. يعني منزلت من باقي الهواي، بس هالمرة راح أسوي بالطريقة الاعتيادية المتعودين عليها، مو مثل ذيك الطريقة اللي نزلتها. بس الصراحة ذيك الطريقة كانت أطيب بالشعرية. بس قلت خلي أسويها المرة هيجي، هي طيبة. يعني هاي الطريقة طيبة ومبينة نكهة الباقلة ونكهة الشبنت. بس ذيك الطريقة لا، أنا عندي بالنسبة لي ذيك أطيب. هسه خلينا بصل، وعادي كل ما تكثرون بصل التمن باقي يصير أطيب. هنا بديت دا أسوي بالكبة، قلت لكم هي فرزتها يعني، بس راح أحمس بصل ومعجون وأخليها. إيش نظفتين من نظفتين تنظيفات العيد، صار لي أسبوع ما قاعدة. الصراحة بعدني ما بادية بالتنظيف، إي والله. لحد الآن، مع إنه مو بقى بس يومين. ليش؟ لأنه خيطت بردات للبيت. ما أعرف، احتمال ورا العيد يلا ينزل الفيديو. خيطت بردة للصالة وبردة للاستقبال. حسيت إنجاز، لأنه بردة الاستقبال مالتي كلش كبيرة. هنا خليت شمنت فوق البصل ودا أحمس بيه، بس ينحمس الشمنت شوية. يلا بعد هنا ضفت نوم وبصرة، لأنه الاستقبال مالتها أول مرة أنا أخيط له. لأنه رحت دا أشتري بردات ما شاء الله الأسعار كلش مبالغ بيها. 250 300 ألف 250 ألف بدون الديكور، بدون الديكور يعني الله شاهد، مجرد ما بردة عدلة تور وقماش بس ويخيطوه، هذا هو. يعني شفته كلش غالي فعفته. قلت خلي أنا أخيط. رحت اشتريت تور واشتريت قماش وخيطتهن، ما شاء الله طلعت النتيجة روعة. إن شاء الله ما أعرف إيش وقت ينزل الفيديو. أنا صورته قبل وبعد وكامل، بس إن شاء الله ما أعرف ذن اليومين ورا العيد. الله كريم. هسه هنا ضفت الباقلة. عندنا هاي الباقلة يعني شوية هسه بنات أخذت، يعني صارت قوية، أخذت استواء، مو مثل ذيك الأيام كانت بعدها تازة. فهسه لازم تظل تفور شوية. يلا بعدين نخلي التمن. ايد بهذا الجدر وايد بهذا الجدر. تعرفون وقت الفطور شلون شيتها. هنا حمست المعجون على مود أضيف الكبة. كل شي ما خليت وياها لا عدس ولا معكرونة ولا كل شي. بدت السفرة مالتكم تقل، ما أعرف ليش هاي الأيام والله. هي يعني سبحان الله، حتى الأفكار تروح مو مثل أول بداية شهر رمضان، يعني واحد يتفنن وهسه همات، بس ما أدري يمكن تعبنا الأمهات هنا ماجي. فبدت الشوربة تقاعدت قبل تقريبا أسبوعين أو 10 أيام، بس اليوم راح أسوي شوربة بيضة لأرادوها. العصائر بدأت تقل، هي واحد يعني ذيك بداية النشاط والهاي ما أعرف راحت سبحان الله. هنا التمن كنت غاسلته ونقعته. هسه لأن أخذت شوية استواء الباقلة، يلا ضفت التمن. فما خليت لها هيات المي، يعني يا دوبك يغطيها كلش كافي. هنا راح نضيف الكبة مالتنا، ويا محلى التفريزات. الله الله الله، يعني صدق راحة راحة راحة. تجيبين الشي بسرعة، ها هي طلعتيه خليتيها تفك شوية وخليتيها بالجدر، لا تتعبين ولا تلفين ولا تقعدين. وتجيك وحدة تقلك شو تسوين بالتفريزات، خوب اليوم بيومه. زين مثل هاي الأيام وأيام العيد وشهر رمضان يعني روتين وتعب وتنظيف، وأصلا واحد هو تعب، أخير أيام تعب صراحة. فتلقين شي حاضر قد حلو، مكان ما تقعدين تلفين كبة تروحين تكملين ليش غير شغلة.
يلا أمان اللي وصلت لهنا خلي تسوي لايك. ما أعرف إيش بيجن ويا اللايك، ما أعرف ليش. مشاهدات ما شاء الله دا توصل مقاطع آلاف، بس لايكات ماكو. هنا شلون تهدر التمن مالتنا ما شاء الله يجنن، صار كل حباية وحدها. أبشركن صار يومين غيرنا العصير مالتنا، غيرنا لأنه مو بصرة جبنا برتقال. العفو. هاي الكوبا مالتنا حتستوي، راح نسوي هنا حلا بارد. الحلا اللي صار ادمان طبعا بالبيت، كل ما هاي شو اسوي لكم حلا، سوي لنا الحلا البارد بالبسكت، كلش يحبوه. يعني بين يوم ويوم مرات يومية إلا أسوي لهم إياه، وبنفس الوقت هو طيب ومغذي وسريع. يعني مو كان ما تقعدين تسوين غير شي وياخذ شكر هواي، لا هذا بالنسبة للحلويات الباقية الشكر مالته كل زين، وبي بسكت وبي حليب وبي نشا كاكاو، يعني كل الشغلات البي مفيدة. هسه هنا ضفنا مي، الكل قلاص مي، خاشوقة نشا خاشوقة حليب. إذا حابين يعني تضيفون حليب بعد عادي، بس أنا لأنه أضيف العفو، لأنه أضيف قشطة ورا ما يستوي، فما أضيف هواي حليب، أضيف خاشوقة وحدة كافي. هنا كاكاو خليت خاشوقتين يمكن أو 3 أو 2.5. اتباع الفيديو شوف ايش قد خليت، لأنه كله بالقياسات. التن حتى حفظت لنا هذا الحلا، بس أنا لأن أنزل روتيني كامل. ترى حتى الأيام اللي ما نزلت يعني مدى أنزل بيها أنا دا أصور الفطور مالتنا. تدرون هذا الفطور ما قبل 3 أيام. هسه حاليا هسه ما راح ينزل الفيديو اليوم إن شاء الله. أنا هذا الفطور قبل 3 أيام، فذني اليومين هم ما تصورت، بس ما أعرف احتمال ما راح أقدر أنزلهن. لأنه بعد راح يخلص شهر رمضان. هنا هسه راح أضيف كريم شانتي، وبعد وراها قشطة، وهاي الإضافة كلش طيبة، يصير عبالك آيس كريم. وراح أضيف لها علبة قشطة. هسه نخلطهم كل زين، نخليهم فوق البسكت. ايش نظفتين منظفتين للعيد. ما شاء الله الفيديوهات مال الروتينات، بس أنا كسولة. أنا دا أصور بس ما دا أنزل، لأنه والله ما دا ألحق. وقلت لكم لحد الآن، يعني هسه لحد الآن أنا ما عدا غرف أولادي نظفت رتبت. تعرفون هسه تغير موسم، يعني تضمين الصيفي تطلعين الشتوي، العفو العكس. يلا عادي صايمة غلسن. ضمينا الشتوي طلعنا الصيفي، فهواي هوسة وملابس يعني بقيت تقريبا بالغرف مالتهم يوم كامل. يلا كملتهن. هنا بالتزيين اني فاشلة تماما، ما بالتزيين مو شي، المهم غلسن. ايش حابات تضيفين على الوجه ضيفين. اي فكملت بس الغرف الفوق، الجوا بعدني مش اني جوا ما عندي شي، لانه البيت دامه يعني تنظيف تنظيف شهري، فما يحتاج يعني شي خفيف. يوم واحد كلش كافي، لأن قلتلجن أنا كل شهر أسوي روتين شهري، مثلا طباخ تنظيف هيك شي. هذا كان فطورنا اليوم، وسهمنا وسهمكم ألف ألف عافية. اللهم اشبع كل جائع بحق لا إله إلا الله. يلا عيني مع ألف ألف سلامة.